بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي الكرام، أهلا بكم في حصة الجديدة لنهار اليوم من حصص قناة بلال انفورماتيك. أردت أن أشرح لكم اليوم عن كيفية زيادة عدد المشتركين على قناتك على اليوتيوب، وزيادة أيضا إعجابات للفيديو أو زيادة المشاهدات، وكذلك إعجابات لصفحاتك على الفيسبوك، والعديد من المفاجآت سيعطيها لكم هذا الموقع. فقط سأضع رابط هذا الموقع تحت الفيديو. بعد أن تقوم بالدخول والتسجيل على هذا الموقع، سيبعث لك الرابط رابط تأكيد التسجيل على الإيميل الخاص بك الذي قمت بالتسجيل فيه. بعد الدخول ستظهر لك هذه النافذة كما ترون. هنا سيعطيك بعض النقاط سيقوم بإعطائك بعض النقاط لبوان هدية كهدية لتبدأ بالعمل. تقولون كيف يجب علينا أن نجمع هذه النقاط؟ سهل جدا، سأشرح الطريقة. فقط بعد الدخول، إن أردت وضع فيديو خاص بك أو مثلا رابط لصفحتك على الفيسبوك، فمثلا سأختار فيديو، مثلا فأختار أي فيديو لي، دقيقة واحدة فقط. مثال، سنختار هذا الفيديو، كوبي الأدرس، ثم نرجع إلى الموقع ونضغط على هذه الأيقونة كما ترون، أيقونة الزائد. هنا نختار إن كانت باج لايك، إذا أردت أن تجمع لايكات لصفحتك على الفيسبوك، أو فيسبوك شار، أو فيسبوك فولوور، أو فوتو لايك. حتى هناك وضع رابط لصورة تريد أن تجمع لها لايكات كثيرة، أيضا فوتو شار، أيضا يوتيوب فيو، أيضا يوتيوب لايك، يوتيوب ديسك لايك، يوتيوب سبسكريب، أيضا يوتيوب فافوريت، تويتر، العديد والعديد. هنا في حالتي أنا سأختار يوتيوب لايك. هنا فيديو، سنضع الرابط. هنا أكتب أي رسالة مثلا. هنا تختار النقاط التي تعطيها لأي شخص قام بوضع لايك للفيديو الخاص بك، ثم نضغط على هذه الأيقونة سب. كما ترون، قد وضع الفيديو الذي قمت بوضعه هنا كما ترون قد وضعت الصفحة الشخصية على صفحة الفيسبوك. هنا بعض الفيديوهات، وهنا أيضا كذلك صفحة على الفيسبوك. سنقوم بجمع بعض النقاط. هنا إن أردت جمع بعض النقاط بالضغط على لايك للصفحات، هنا لشار للصفحات، هنا فيسبوك فولوور، هنا فيسبوك بوست فوتو لايك، وضع لايكات للصور، وكذلك فوتو شار، كذلك اليوتيوب والتويتر والجيميل والعديد. فمثلا سنختار فيسبوك لايك، نضغط عليه، ننتظر التحميل. كما ترون هذا الصفحة فمثلا تعطيك 10 نقاط فقط لوضع لايك. مثلا هنا تعطيك 8 نقاط وهنا تعطيك 10. سنختار هذه، ننتظر التحميل. نضغط على جام للإعجاب على هذه الصفحة لكي نحصل على 10 نقاط. لا تخرج من هذه الصفحة، سيقوم الموقع تلقائيا الخروج من هذه الصفحة. لا تخرج، إن خرجت لن تحصل على 10 نقاط. تلقائيا سيخرج الموقع من هذه الصفحة. سننتظر فقط التحديث. كما ترون قد وضع علامة الصحة هنا، يعني لقد حصلت على 10 نقاط كما ترون.
كانت عندي 5 نقاط، أصبحت الآن 15. وكذلك سنضغط على هذه لايك. نضغط جيم، وكالعادة سننتظر التحميل وتحديث للصفحة. موقع جميل جدا. أنا في حالتي أستخدم هذا الموقع لزيادة عدد المشاهدات واللايكات لليوتيوب، وكذلك عدد الإعجابات لصفحتي الخاصة على الفيسبوك. أنا قد قمت بشرح في السابق عن هذه الكيفية، لكن باستعمال موقع آخر، واليوم أعجبني هذا الموقع، قد استعملته وهو جيد جدا. كما ترون سيقوم بوضع علامة الصح، ونحصل على 10 نقاط إضافية، 25. وهنا لدينا ميزة أخرى جميلة، أيقونة الهدايا، نضغط عليها. كل يوم يعطيك 50 نقطة. إن حصلت إن وضعت على 50 نقطة، أي ليست 50 نقطة بل 50 ضغطة، لنفهمها جيدا. 50 ضغطة. إن ضغطت على إعجابات الفيسبوك أو إعجابات اليوتيوب أو ما شابه 50 مرة ستحصل على جائزة، وسيقومون بكتابة نص هنا اضغط عليه 50. أنا في حالتي أنا قد فقدت هذا، وقد قمت بتحديث أو قمت بجمع تلك الهدية، ومن ثم سيعطيك 200 نقطة هدية. 200 نقطة هدية. هنا كما ترون هذه الأيقونة نضغط عليها. هذا الفيديو الذي قمنا بوضعه الآن لقد حصل على جام واحدة. كما ترون لقد حصلت على إعجاب واحد هنا. وهنا إن أردت أن توقف مثلا توقف هذا الرابط وتقوم فقط بالإعجاب لهذه، فقط بالضغط على البوز هذه كما ترون هنا، وسيتوقف. سيقوم فقط الموقع بإعطاء الناس فقط هذه المواقع فقط. وهنا نضغط بلاي ليعود للاشتغال. وهنا إن أردت أن ترى، أي إن مثلا لا تعرف ما هو الرابط الذي تريد أن توقفه وتقوم بنزعه، من هنا تقوم بنزعه فقط بالضغط على هذا أيقونة التلفاز. كما ترون هذا هو رابط الفيديو. أرجو أن يعجبكم هذا حصة اليوم أو هذا الموقع. أرجو أن لا أكون قد نسيت أي شيء. يلا، هذا كل شيء. تقبلوا تحياتي، كان معكم أخوكم بلال مصطفى من الجزائر. سلام الله عليكم.